اهلا بيكم في فيديو جديد من جوبرو بالعربي. النهارده هوريكم ازاي تعملوا اللايف ستريم البث المباشر من الكاميرا مباشرة للفيسبوك واليوتيوب بطريقة بسيطة وسهلة جدا عن طريق الابليكيشن بتاع الجوبرو على تليفونك. بنخش يمين، تقدر تختار بين يوتيوب او فيسبوك. بعد كده بتدوس سيت اب لايف، تدوس allow، بعدين continue. هيفتح لك فيسبوك، تعمل لوجن للفيسبوك اكاونت بتاعك وتدوس لوجن. هيفتح لك اعدادات فيسبوك وتدوس continue وبعدين اوكي تاني. تقدر تغير الاعدادات دي من فيسبوك نفسه. بعد كده انت خلاص الجوبرو ابليكيشن بقى كونكتد للفيسبوك اكاونت بتاعك وتقدر تعمل بث مباشر. بتدوس سيت اب ستريم، بيفتح لك القائمة دي. اول حاجة في القائمة بتبقى الواي فاي، تختار الواي فاي نتورك. تاني حاجة بيبقى friends او public او private. تالت حاجة بتحط العنوان بتاع البث المباشر بتاعك. ورابع حاجة بتبقى الشرح الديسكريبشن بتاعته. اخر حاجة بتبقى resolution وبتبقى عندك لغاية 1080 في جوبرو هيرو 8 بلاك بس. كده انت خلصت وتقدر تعمل بث مباشر.